هذا الطفل حظي بكريم في مسابقة فارس القرآن كأصغر حافظ للقرآن. نعم، الطفل يحيى من البليدة حفظ كتاب الله وعمره لا يتعدى العامين. إنه آية من آيات الله تقول والدته. يحيى آية من آيات الله سبحانه وتعالى. نطق بالقرآن وهو في عمر لا تتعدى سنتان. أو الآيات التي قرأها يحيى هي مواضع السجدات. كان يتصفح القرآن ويبحث عن مواضع السجدات ويقرأ بقوله سجدوا. ما نطق به يحيى فجأة أمه وتساءلت كيف لرضيع يتلو آيات من القرآن الكريم في هذا السن. بدأ يقرأ يحيى القرآن بعد البسملة الآية الأولى من كل سورة مع تسمية السورة. يتصفح من البقرة إلى الناس والعكس. حفظ يحيى الفهرس بمفرده، يعني أنا كنت مندهشة في الأمر. يحكم المصحف ويقرأ كل الصور، ومن بعد مع يقرأ الصورة من اسم الصورة من الفهرس ثم يتلوها دون أن يراها من المصحف. ذكر رحمة ربك عبده إذ نادى ربه نداء خفيا. يعرف سبحان الله أسامي المشايخ مع أصواتهم، لا يخطئ فيهم، لا يخطئ في الحواميم. يحفظ الأحاديث في الآونة الأخيرة من تكرار سماعه لتحفة الأطفال. حافظ تحفة الأطفال. صحيح الأذكار المقدمة الله لا إله إلا هو. يحيى قد رضي الله. سورة محمد. سورة محمد. يحيى آية من آيات الله، وقد يكون له شأن كبير في المستقبل، بسم الله. كما قد يكون نسخة مماثلة للطفل عبد الرحمن فارح الحاصل على جائزة دبي للقرآن. ولله في خلقه شؤون.